السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم شي تحضيرات ديال رمضان اللي كنحتاجوهم وكنخزنهم في المجمد. وقت ما بغيناهم كنجبدوهم كنخدموا بهم وكيجيونا ساهلين. يعني داكشي ديال رمضان كيجي ساهل منين يكون فيك ما يدير والو، كتنوضي دغيا انت تجدي غير الحشوات وتعمريهم كيجيو زوينين وكيصلحوا للفطور. عندي نبدا معكم دابا غير بليكيش، حيت هي اللي العجينه ديال الكيش اللي كتحتاج تبرد باش نديرها في الثلاجه تاخذ راحتها وتبرد. عندي نص كيلو ديال الفرص من نوع جيد. فايت لي حطيت لكم ليكيش ولكن بطريقه اخرى، بطريقه اقتصاديه شويه على الاخرين. عندي فيها ربعه ديال الزبده مارغرين، عندي 4 كاس الزيت المائده، ماشي 4، نص كاس حيت مضوبله المقادير. اللي باغي يدير نص المقادير غادي يقسم هذا الشيء كامل. عندي نص كاس ديال الزيت المائده، 4 الزبده، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال الملح على حساب الذوق، بيضه، غنحتاج بيضه اخرى يعني راه دوبلت المقادير، حطيت غير داكشي ديال بيضه واحده. عندي فيها 2 بيضات في هذا الكيش حيت مدوبله المقادير كما قلت لكم. بسم الله غادي نبدا. غنحط عاد الزبده ديال الزبده، وعندي حتى واحد شويه ديال الماء بارد حطيته في الثلاجه دابا يبرد. داكشي اللي احتاجينا د الماء، يعني كتبداي ب2 المعالق 3 وانتي طالعه حتى تجمعك العجينه وصافي. ولكن الماء خصو يكون بارد بزاف باش يجيونا هاد الكيش ناجحين. راه الكيش راه شي حاجه اللي بسيطه، غير ما قبل ما يبداهم الواحد قبل ما يطلق فيهم يدي كيجيو صعاب، ولكن راه هما ساهلين. ندير هاد البزار والملحه وغادي نحاول نرمل هاد العجينه، ندخل فيها هاد الزبده هادي حيت راه هادي عجين مكسر ماشي عجين مرمل. غير غادي نكسر فيها الزبده وندخلها في الطحين، نبس بها الطحين وصافي. وكيتخدم غير بالاصابع، ما كنعجنهاش باليد، غنخدمها غير بالصبعان ديالي حتى تدخل فيه الزبده في الطحين كامل. عاد غادي نزيد هاد شويه ديال الزبده حتى هاد الزيت، هاد شويه الزيت، نص كاس كما قلت لكم. راه كيجيو هشاج حتى هادو واخا بالزبده العاديه كيجيو زوينين بزاف. غير الاخرى طبيعه الحال البنات ديالها في شي شكل، الزبده ديال الحيوانيه اما حتى هذه النباتيه راه مزيانه كتجي في ليكيش زوينين كيجيو هشاش. صافي غير بحال هكا فاش دخلت الزبده كامله غادي نزيد البيض ونزيد الماء، نشوف شحال غيجمعها ليا. وحده بوحده بيضه نهرسهم. صافي غنجمعها غير بحال هكا، غير تجمع ماشي خصها تعجن حيت كيتكمشوا في الفران الا تعجنات العجينه ديال الكيش. غير نجمعها بصبعاني وصافي ندخلها للثلاجه باش تبرد. راه هما كيعطيو كميه كثيره، غير اللي بغى يدير نص المقادير يديرهم، يقسم ديك الزبده يقسم الزيت، بيضه وحده راه ساهل تقسم داكشي ديالها. الا ما احتاجيناش كاع الماء ما نديروش. حيت انا عندي البيض صغير ماشي كبير. ندير هاد الماء اللي بارد بزاف، ندير غير شويه بشويه، يعني راه حطيت غير 4 كاس
ونشوف شحال غادي تدخل ليا. صافي هي تجمعات نيت 2 المعالق تقريبا اللي احتاجيت ديال الماء. صافي غير بحال هكا وندخلها للثلاجه باش تبرد، عاد نجبدها باش نطلقها. كان عليا نحط القصعه، حطيت غير هذه راه صغيره شويه حيت كميه كثيره شويه ديال الكيش. صافي عجينه ديال الكيش ديالي هي تجمعات، غنحطها دابا غير نجمعها في واحد السلوفان وندخلها للثلاجه باش تبرد. خاصها تبرد مزيان عاد باش نلبسها الليمون وندخلها للفران طيب. ها هي كتجي بحال هكا، غندخلها دابا للثلاجه تبرد. ونرجع معكم دابا باش نصايب عجينه ديال البيتزا. منين درت الكيش ديالي في الثلاجه باش يبردوا، دزت باش نعجن معكم البيتزا. البيتزا عندي فيها 5 ديال كيسان ديال الطحين او كيلو لاروب، عندي فيها 2 كيسان ديال الفينو، 2 معالق حتى 3 ديال الحليب غبره، كاس لاروب ديال الزيت، زيت العود، عندي شويه ديال الملحه، معلقه ديال الخميره، معلقه صغيره ديال سنيده، والماء باش نجمع العجين، وعندي الزعتر، واحد شويه الزعتر باش نسم هاد العجينه هادي. غندير دابا كلشي نيت بخطره واحده. والعجينه اللي بغى نسمها بالثومه غبره يسمها، اللي بغى اللي عنده غير الزعتر يدير الزعتر حتى هو كيجي زوين، ولا شويه د البزار، كل واحد باش كيعجبو ينسم البيتزا ديالو. دابا غندير معكم ميني بيتزا ماشي بيتزا كبار، غير باش يصلحوا نجمدوهم كما قلت لكم في المجمد. هذيك حليب غبره اللي عندي هنايا، هاد الزيت العود، يعني غادي ندير كلشي في خطره ونبدا نجمع بالماء. الماء دافي على حساب الخليط، الماء ماشي عبرتو، داكشي اللي غيجمع لينا هاد العجينه هادي. ها كيجيو بيتزات اللي رطبين وزوينين. صافي العجينه ها هي دلكتها ديال البيتزا، غنديرها في هاد السوبيره هادي، غنديرها هنا في السوبيره وغنغطيها بواحد السربيته. الو رؤوف، نغطيها بهاد السربيته هادي ونخليها حتى تخمر عاد باش نرجع نورقها. منين عجنت العجينه ديال البيتزا وحطيتها باش تخمر، دزت دابا باش نصايب معكم نرقد معكم الدجاج اللي غادي ندير في بزطيلات صغار. عندي هنايا دجاجه كبيره، دجاجه صغيره ماشي كبيره، التوابل غادي نبدا نخدم وانا نقولها لكم. بسم الله. عندي معلقه ديال القرقوم هذا لهاد الدجاج، هادشي اللي غيكفي ليا الدجاج. عندي معلقه ونص ديال الكنجبير، معلقه ونص. عندي نص معلقه ديال البزار، ماشي بزاف غير نص معلقه. عندي نص معلقه ديال القرفه، قدها كل القرفه نص معلقه. والملحه على حساب الذوق، كل واحد شحال كيبغي ديال الملحه. انا غندير واحد شويه. وعندي الدويمه ديال الزعفران، اللي عنده الزعفران شعره يديرو،
انا غندير واحد دويمه الزعفران هنايا، وغندير واحده اخرى في البصله. منين نصب البصله كما قلت لكم، اللي عنده الزعفران حر يديرو، اللي ما عندوش يقدر يتبع دير حتى هذه كتجي مزيانه فيه. هاد دويمه الزعفران غنفرتها هنايا، وغادي نزيد كاس ديال الزيت مع مرش ديال الزيت المائده، كاس ديال الماء، مع 2 معالق ديال سنيده كنديرها من الاول باش تجي ليا التغميره ديال باش تجي ليا الدجاج ديالي حتى هو دا فيه الحلاوه، حتى هو دخلاتو الحلاوه. غندير 2 معالق كبار. اللي ما باغيش يديرها في هذه المرحله ما يديرهاش، ما يديرش السنيده، المهم راه حتى كتكون في البسطيله. غادي ناخذ هذا الدجاج هذا، غادي نشرملو مزيان في هذه التغميره هذه. وغنخليه يطرقد شويه على ما نقطع البصله ونوجد كلشي ونخدم به. اللي باغي يخليها نص نهار ليله كامله يرقدو بحال هكا بهذه الطريقه ويخليه. انا دابا غادي نحطو غير شويه على ما نوجد البصله ديالي، عاد نرجع معكم. البصله غادي نقطعها شنانف، ماشي غادي نقطعها مربعات، نقطعها مشنفه بحال هكا، ونحاول نقطعها شويه رقيق ماشي نقطعها غليظ. مع البصله دابا منبته فيها ديك النبات ديالها، نحيدو ونقطعو طويل شنات في طوال. غير بحال هكا. منين قطعت البصله ديالي بحال هكا متشنفه، وعندي الدجاج مرقد هذيك التغميره اللي قلت لكم في هذيك مارينات ديالو. عندي واحد نص معلقه ديال السمن الحور، اللي كيعجبو السمن يقدر يمشي حتى المعلقه. كان عليا نديرو مع الدجاج هنا قبيله هنايا باش ندلكو به، دابا غادي نديرو غير في الكوكوط هنا باش يطيب نيت معاه. والبصله عندي على حساب الدجاجه ديال كيلو ونص، كيلو ونص د البصله حتى هو، ولا كيلو اللي بغيتو ديرو. والدجاج كنحطو بحال هكا على اللحم، ماشي على العظم، على جهه اللحم باش يدخل لينا فيه الطياب. والزيت راه غير هذيك اللي درت نيت اللي غادي نصب بها، يعني هذا التغميره عندي فيها كلشي باش رقت الدجاج، فيه العطريه، فيه الزيت، فيه السمن. وعندي واحد قبطه ديال النسمه ديال الربيع صافي. غير بحال هكا نشوف واش كيبان لكم. كنقادو في الكوكوط بحال هكا، وغنخوي عليه هاد المارينات ديالو، نخويها كامله، وغادي نسد الكوكوط ونديه فوق البوطه يطيب حتى يطيب مزيان. فهذاك شويه د الماء اللي درت، داك الكويس ديال الماء هو اللي غادي نسد عليه، نديرو فوق البوطه ونسد عليه ونخليه نقص عليه العافيه ونخليه يطيب مزيان حتى يدخلوا الطياب مزيان. عاد نطفي البوطه باش نجبدو. منين درت الدجاج كيطيب دابا فوق الكوكوط، فوق البوطه في الكوكوط، غندوز نفسخ معكم هذا اللوز اللي غليت الماء في الكاسرونه حتى غلا، وغسلت اللوز واحد الربعه ديال اللوز ورميتها فيه حتى غير طلعت فيها الغليه، صفيتها. وغندوز دابا باش نقشرو. راه هانتوما كتشوفوه راه ساهل يتقشر منين تسدوه هاد البلاستيكه باش يرجع عليه الصاد ديالو، كيكون ساهل يتقشر. غادي نفسخو وغادي نقليه في الزيت ولا ندخلو للفران باش نهرمشو.
هذا هو اللي غادي ندير في البسطيلات ميني بسطيله. صافي غنبقى بحال هكا حتى نفسخ هاد الكميه، وغادي كما قلت لكم نقليها ولا ندخلها الفران. انا مازال ما عرفتش حتى انا مازال اش غندير ليه. صافي منين رديت الدجاج ديالي يطيب ديال البسيطلات، غدزت دابا باش نورق معكم العجينه ديال لي كيش. ها هي منين بردات غندير غير واحد شويه ديال الطحين في السطح العمل، وغنطلقها مزيان، نطلقها نورقها، وغادي نلبسها الليمون. راه فايت ليا درت معكم هاد العجينه غير ماشي بنفس المقادير. اللي باغيها بالزبده د العبار وديك الطريقه باش خدمتها ديك المره يرجع للقناه، راه عندي فيه لي كيش في الاول ديالي كاع فاش يلا بديت. ودابا هادشي هو اللي غادي في هاد رمضان، اللي مشي لي كيش وبيتزا. بغيت نعطيهم لكم ثاني بالطريقه ثانيه، طريقه اخرى. صافي غير بحال هكا نحط المول ديال لي كيش هنا. غير بحال هكا وغادي نحطها ونحط عليهم وناخذ المدلك، وغادي ندوزها على الليمون باش العجينه. هاد الطريقه هذه كتسهل الخدمه. واللي باغي يبدا يقطع كويرات ولا مولي يلبس ليها كويره يديرها، كل واحد اش من الطريقه اللي كتعجبو يخدم بيه. والليمون اللي بغى يدهنهم هذه لا كيتلصقوا، حاولوا دهنوهم شويه ديال الطحين باش ما يلصقوش لكم العجينه. هذه غادي نطويها غير بحال هكا، غنجمعها غير بحال هكا ونرد عليها الاخرى حتى نعاود نخدم بها نيت. منين نبغي نخوي هادو نبغي نعمرهم نجبدها نيت نطلقها بنفس الطريقه ونعمر به الليمون الاخرين. ندخلها نيت الثلاجه تبرد، حيت دائما خصها تبقى في الثلاجه، ما تبقاش على برا باش تشد البروديه ديالها، الزبده ما تسيحش منها. صافي كنقاد العجين ديالي في ليمول ديال لي كيش بحال هكا بهذه الطريقه. ومنين نقادهم كناخذ واحد الفرشيطه وكنثقبهم من الوسط. كنحاول نطلعها مع هاد الجناب كاملين حتى يطلع مزيان بحال هكا. وكيلصقوا نيت ملي كطلعي مع الجناب كيلصقوا، وغنثقبها غير من الوسط بالفرشيطه. وعندي هاد الكويسات ديال لي كارت كيك كنحطهم في وسطها، وكنثقلهم باللوبيا والحمص اللي عندكم، القطاني اللي عندكم كديروا بهم. انا عندي كانت ديال داك العام اللي فايت صافي راه تحرقات ورميتها، باقي غير واحد شويه، واحد ثلاثه اللي عمرت من اللي بقى، ودوك اللي عزلت الحبات اللي ما تحرقوش. هذه ديال هذا العام ان شاء الله عاوتاني نبدا نخدم بها، ماشي غير هاد المره كنخدم ونعاود بها حتى تحرق نيت. عاد ديك الساعه خويا نرميها.
هاد الكويسات راه كيتسرحوا غير كتحطها كتاخد الفورمه ديال اللي كيجي. ونعمر هاد اللوبيا ونثقلها مزيان صافي. غادي ندخلهم للفران يطيبوا نص طيبوا ونجبدهم. خلاص خصهم يكونوا باردين، يكونوا منين خدمتوهم تكونوا دخلتوهم المجمد شويه يبردوا، عاد ديروا لهم هاد العمليه هادي، عاد دخلوهم للفران صافي. غندخلوهم انا للفران دابا، ومنين يشدوا في راسهم ياخذوا نص طيبه عاد نطفي الفران ونجبدهم. العجينه ديال البيتزا منين خمرات واللي كيش درتهم كيطيبوا دابا في الفران، نزت باش نورقها. غنحيد منها الهواء ديالها ونبطها لهنا باش نورقها. غنحاول دابا نبدا نقطع ونحط في اللاطه. الفران عندي مسخن باش غير اللي قطعتها نحطها في اللاطه، ماشي تزيد مازال تخمر بحال هكا. اللاطه اللي بغى يفرشها بالورقه ديال الطياب يفرشها، اللي بغى يرش عليها غير شويه ديال الطحين يرشو، اللي بغى يخليها غير هكاك راه عادي، ما تقدر ما تلصقش الا كثرتو ليه الطحين من التحت. وغنستمر بحال هكا حتى نعمر هاد اللاطه وندخلها للفران طيب. صافي الدجاج ديالي هو طاب، هانتوما تشوفوا كيفاش جا، هو جا طايب والبصله حتى هي راه دابت. دابا غادي نحاول نحيدو من هاد لاصوص، نصفي لي كاع هاد لاصوص اللي فيه، نصفيه من هاد لاصوص ونحطو في الطبسيل باش نفرتوه. راه في الكوكوط راه كيجي طايب حتى ديك البصله واخا قطعتها نتف، هانتوما كي كتشوفوا راه كتذوب. هذه هي الطريقه باش تبقى باينه ديك البصله، ما تبقاش ما تجلاش، تبقى واقفه باش تكون تغميره. وغنحيد هاد القطب هذا الربيع قبط ونصفيها، نحيد منها كاع العظام اللي فيها، الا طاح فيها شي عظام نحيدهم من هاد الصوص. وهاد الصوص غادي نصفيه هنايا في كاسرونه، نصفيه في كاسرونه هنايا كامل. غنخليه حتى يسقطر مزيان. منين صفيت البصله مزيان غنخويها في هذه المقله ونبدا نمعك فيها حتى تعسل. غنزيد عليها واحد الطريف ديال الزبده، هاد لاصوص دابا غادي ندي فوق البوطه وغنخليه حتى يتعلك مزيان. الا خصو التوابل تزيدوا شويه، انا غادي نخلي غير هادوك راه فيه كافيين. وعندي بصله هنايا، بصله غادي نزيد فيها واحد شويه ديال الزبده ديال حيواني، الزبده زعما اللي مزيانه كتعطي زوينه لهاد البصله. وغنزيد فيها شويه ديال الزيت المائده حتى هي. هاد الشيء هاد اللي دام راه غادي تلقوا ان شاء الله منين غادي تكون منين طيب حتى تعقد، هاد الزيت كلها راه غادي تصفى، كلشي راه غادي تلقى. غنديها فوق البوطه نبدا نمعك فيها ونشحر حتى تمعك مزيان، عاد باش نزيد فيها البيض ديالها. غادي نزيد فيها 4 البيضات
ونخليها عاد ديك الساعه نبدا نحرك. ملي نزيد البيض نبقى نحرك حتى تنشف. كنبقى نعك هاد البصله حتى تذوب كما قلت لكم فوق البوطه. ولاصوص حتى هو ذاتو في هاد الكاسرونه غنخليه حتى يعقد حتى هو حتى يتعسل. كما قلت لكم راه ديك الزيت والزبده راه كلشي غتلقوا البصله. غادي نبدا نعك فيها حتى تطلق الليدان ديالها كله. هانتوما كي كتشوفوا راه دابت. ها رجعت التغميره زوينه. اللي بغى يزيد واحد المعلقه ديال السنيده في هذه المرحله يزيدها. انا ما زدتهاش. هي البصله ديالي ملي تعسلات شربت كاع داك شويه اللي بقى فيه وكتطلق الزيت. ملي تبان لكم كتطلق الزيت بحال هكا راه قربات توجد. ملي تكون كتطلق الليدان ديالها دابا غادي نبدا نضيف بيضه بيضه. نبدا نزيد بيضه بيضه ونحاول نحرك بالزربه. وغندير واحد شويه ديال الربيع هو اللي نسيتو. خصني نديرو مع البصله باش يطيب مع البصله ولكن معليش حتى دابا راه غيطيب. نبدا نحاول نحرك بالزربه باش البيض ما يتجمعش لينا في جهه وحده. فين ما تبان لينا طاغت ديك البيضه وتفرفتات نزيدو بيضه اخرى حتى نكمل البيضات اللي عندنا كاملين. هاد البيضات دابا راه كتبان راه شاربه الليدان ديالها. ولكن خصني نبقى فوق البوطه نبدا نحرك فيها عاوتاني حتى ترجع تطلق داك الليدان. اللي شربوا هذا البيض نبدا نطيب فيها حتى ترجع عاوتاني تطلق داك الليدان كامل. عاد غادي نحبس الطياب. صافي هي التغميره منين وصلت الدرجه اللي بغيت. هي خدات واحد اللون قهوي زوين وكتطلق الليدان ديالها. كتبان لك راه كتطلق الليدان ديالها. صافي غادي تقريبا غنقرب نطفي عليها. وعندي داك الصوص. هانتوما الصوص كيفاش ولا راه ولا معلق. هانتوما كي كتشوفوا كي جا هذا راه غادي نزيدو في التغميره وغنزيدو في الدجاج. هذا اللي غيعلق لينا البيطله ديالنا. صافي دابا غنطفي على هاد الكشوه. صافي المكونات ديالي كاملين منين وجدتهم هانتوما كي كتشوفوا. هو عندي اللوز بعد ما قليتو شويه هرمشتو. غنزيد فيه واحد شويه ديال فانيليا نص شاشيه حيت غير كميه قليله ماشي بزاف. الا كنتو كثرتو الكميه نديرو الشاشيه كلها. وعندي واحد 2 معالق ديال سنيده. يا اللي ما بغاش يدير السنيده هنايا يزيدها غير في الدجاج ولا في التغميره. غنخلطهم ونحطهم. عندي هنايا داك البيض والبصله هانتوما كي كتشوفوا كي ولا راه نشف. والدجاج فرتتو حتى هو. ها هي ديك التغميره اللي كنت تغمرتها معكم. هانتوما كي كتشوفوا كي كتجي معلكه بقى فيها غير شويه. غندير واحد شويه ديال منها في الدجاج في التغميره ديال الدجاج. وغادي نزيدها في واحد شويه في التغميره ديال البصله والبيض. غادي نزيدها في الدجاج. هي اللي غادي تبنن لينا هاد الدجاج حيت التوابل كلهم هبطوا في لاصوص كما كتشوفوا ديال الدجاج. وهذا البصله هذه التغميره هذه هي اللي غادي تبنن لينا هاد الدجاج. كناخذ شويه ديال من هاد التغميره من هذا البصله والبيض كنزيدو في الدجاج. وكناخذ شويه ديال الدجاج ونزيدو في التغميره. وشويه ديال اللوز هنا شويه في الدجاج. صافي كندخل هاد البصله وهاد التغميره اللي قلت لكم عسلتها هنايا في الدجاج. نخلطها فيه مزيان باش تدخل مزيان باش حتى الدجاج يجي بنين ماشي يجي بقى ناشف. صافي غير بحال هكا.
والاخرى ها هي خلطتها ديال البصله وداك شويه الدجاج وشويه اللوز اللي زدت فيه ها هما. صافي دابا غادي نبدا نمونطي في البسطيله ديالي. وعندي هاد الليدام اللي تلقات هو باش غادي ندهن الورقه باش حيت هو بنين غيبنن ليا الورقه. وعندي هنايا 500 غرام نص كيلو ديال الورقه، وانتم على حساب شحال بغيتو ديال الورقه تجيبوا. ندير الورقه ها هي ورقه ديال البخار كتجي رطبه كتجي زوينه، يعني خصكم تكومونديوها في هذاك النهار فاش غادي تخدموا هذا الشيء حيت كتيبس، حتى الورقه راه كتيبس. ودائما خصها تكون تبقى في البلاستيك، ما تحيدش من البلاستيك باش ما تجيش لينا يابسه. يعني درت هاد ليطار ديال باش كنقطع بيتزات وداك الشيء. غادي نزيد فيه ندير فيه شويه ديال هذه الحشوه ديال البصله والبيض هي اللي غادي ندير من التحت. وغنزيد فيها شويه ديال الدجاج بهذه الطريقه، ونحاول نجيبها في القنوه كاع نقدر فيها باش ما تجيش بلاصه عامره بلاصه ما عامراش. غنزيد ديال واحد شويه ديال هاد البصله والبيض من الفوق من هنا غير شويه وصافي باش تبان لينا عامره. بسيطله ديالنا يجيو عامرين. وغادي ندير دابا اللوز، هاد اللوز اللي هو سنيده اللي درته هنايا. اللي باغي يدير العسل ما يديرش كاع سنيده، صافي غير بحال هكا. وهاد الجناب نسيت ما درتش الورقه، خصني ندهنها بهاد الليدام كما قلت لكم اللي صفيت باش يبين لينا الورقه. نحاول نجمعها غير بحال هكا. راه فيه الزيت فيه الزبده وطيبين ومنسم بالعطريه ديال. الا كانت الورقه عندكم كبيره حاولوا نقصوا من الحجم ديالها، حاولوا خذوا واحد المقص. انا نيت غنقص شويه من هذه ونقصوها من هنايا. صافي غادي ناخذ واحد البيضه غنزيد فيها داك شويه الفانيل اللي بقى عندي هي باش غادي نلصق هنا. غادي ندهن غير شويه من هنا نلصقها صافي. هانتوما كي كتشوفوا كي كتجي بحال هكا. هاد البسيطلات كيجيو بحال هكا. غنعاود معكم واحد الحبه اخرى. والجهه الحرشه هي اللي تكون لداخل، الجهه ملسه كترجع على برا. وهذيك اللي قسمتها على جوج ديك ورقه اخرى كناخذ منها واحد شويه غير كنفرشوا في القاع ديال المول باش ما تخرجش لينا الحشوه. غندهنها شويه نبننها شويه بهذا الليدان. وغناخذ واحد شويه كيما قبيله ديال الحشوه ديال البصله والبيض. عاد غادي نزيد الدجاج. غنزيد الدجاج ونزيد عاوتاني فوق منها شويه ديال هاد البصله والبيض. الطريقه العاديه ديال البسطيله راه تقريبا كنظن كلشي كيعرف يصايبها، راه سهله ماشي. غندير اللوز من الفوق، كندير واحد شويه ديال اللوز صافي. غادي كنجمعها بنفس الطريقه باش جمعت الاولى. صافي التحضيرات ديال رمضان ديالي هما وجدتهم، شي حاجه قليله حيت مازال ان شاء الله نزيد. هانتوما كتشوفوا راه كنديرهم في البلاستيك بحال هكا وكنكتب التاريخ اللي بغيت ونخشيهم في الكونجيلاتور. وزيدون ما خصناش نكثروا من هادشي ونكونجليوه، غير القياس منه منين يسالي نعاودو نصايبوه. انا ماشي غير هاد الكميه اللي عطاوني، خرجت منه واحد الكوموند 10 الحبات حجره من كل حاجه. وهذا الشيء اللي بقى ليا غادي نجمعو بلاستيكات وندخلو الكونجيلاتور. نتمنى يعجبكم وتجربوه في ديوركم. وشكرا بزاف للمتابعه ديالكم، بالصحه والراحه.